قلبي على الماضي داس، قلبي على الماضي داس. لا انتبه، قلبي على الماضي داس، قلبي على الماضي داس. نعم. طيب من غير طبعا هيدي original، خلينا عليها. okay بعرف من عيد. نعم. هيدي تبعت هديك، عرفت؟ بالارشيف عندك؟ هي تبعك. ايه هي خاصة فيك. خلصنا كل. okay فوت، خليك عم تغني معه وفوت مشان يطلع نفس الصوت. دمعك. okay إيش اللي قلته ذهب، غني فوق وحنكمل بعد، بس اللي اخذت اللي غنيته رح ناخذه. actually هيدي اخذينا نضيفها بالاخر. طيب اعطينا دقيقة، ريح عندك دقيقة، خلينا نسمع من الاول please. جرحها، خلي النفس ينزل عليها. ما أثر فيك جرحها. طبعا يلا سامع من الأول. انا ندمت علي. هون هون. بس قبل ما تغني معها خلص يلا نرجع. ما أثر فيكي جرحها. ما أثر فيكي جرحها. يلا قول يلا. انا ندمت علي راح. tempo الموضع تبعها منيح، بس عيدها. ما أثر فيكي جرحها. مزبوطة، عرفت كيف؟ يعني ليك مش جرح لا، بس انت تقول جرح، ما هيك عم تقول، بدك يرجع النفس ينزل صح؟ جرح. يلا ما زبطت. شوف لقلك، خلينا نعيدها بس ما تغني قبلها، بس فتلي انت. ما أثر فيكي جرحها. بيت مزبوط.